تلألئ في السماء تجلل الرحمن وتعظم المولى القدير وتعبد المنان وتحفز النفس الكريمة تبتغي. الحمد لله فليس قبله شيء، والآخر فليس بعده شيء، والظاهر فليس فوقه شيء، والباطن فليس دونه شيء. لا إله إلا الله، من أطاعه تولاه، من نازعه قصمه، من بارزه حطمه. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. بصومها وصلاتها تزداد بالحسنات وتصدق في سرها وتلاوة القرآن وبليلة القدر العظيمة قدرها. مسائل الحديث الشريف. المسألة الأولى: ليلة القدر. قال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. كان النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الحديث المتقدم إذا دخلت العشر الأخيرة من رمضان شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله، لأن هذه العشر مظنة لليلة القدر المباركة. للحديث المتقدم عدة فوائد، منها: شد المئزر كناية عن الاجتهاد، فالإنسان إذا أراد أن يعمل أعمالا شاقة شد المئزر لئلا يتفلت عن العمل. وقيل لم يجامع، لأن الإنسان إذا أراد أهله فإنه يحل المئزر، وقد يقال هذا وهذا. أحيا ليله بالقيام والذكر، ويدخل فيه وضوءه واغتساله وشربه وسحوره وحديثه. أيقظ أهله ليصلوا تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم. جواز إحياء الليل كله، أما في غير العشر فالأفضل أن ينام نصفه أو ثلثه أو سدسه. المسألة الثانية: سبب تسميتها بليلة القدر. سميت بذلك لأن الله يطلع الملائكة على ما قدر مما يكون في كل تلك السنة من قدر خير وشر إلى مثل هذه الليلة من السنة الآتية. قال تعالى: فيها يفرق كل أمر حكيم. وقيل لشرفها وقدرها، فمن قامها صار له شرف وقدر. وقد يقال للسببين. قال بعض أهل العلم: سميت بذلك لأنه نزل فيها كتاب ذو قدر على لسان ملك ذي قدر على أمة لها قدر، ولذا ذكر لفظ القدر في سورة القدر 3 مرات لهذا السبب. تقل الأرواح من مخزونة النيران روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن وتعظم المولى القدير وتعبد المنان وتحفز النفس الكريمة تبتغي. المسألة الثالثة: في يوم ليلة القدر هل يتبع ليلته في الفضل؟ قال الإمام السالمي رحمه الله في المعارج: والصحيح أن اليوم لا يتبعها في الفضل، لقوله تعالى: سلام هي حتى مطلع الفجر. المسألة الرابعة: تعيين ليلة القدر. في تعيين ليلة القدر خلاف طويل عريض بين العلماء، حتى صارت أقوالهم ما يقارب 40 قولا. والرأي المشهور أنها في العشر الأواخر، وأنها تنتقل، وفي الوتر لحديث: التمسوها في كل وتر. المسألة الخامسة: علامات ليلة القدر. الأولى: شدة الضوء والنور، وهذا قد لا يرى الآن لوجود الأنوار، وقد يجليه الله لخاصة عباده. الثانية: راحة المؤمن واطمئنان قلبه وتوفيقه للدعاء والذكر. الثالثة: حضور القلب في القيام. الرابعة: قيل طلوع الشمس صافية بلا شعاع.
فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. يا رب فاجمعني بكل الصحب المسألة السادسة في الحكمة في إخفاء ليلة القدر، وهذا من رحمة الله عز وجل وحكمته، ليزداد المؤمن عبادة وطاعة لله عز وجل، فلو عينت لاجتهدوا فيها دون غيرها، وليبتلي الله سبحانه من هو حريص على إدراكها ممن هو ليس بحريص. وقال الإمام السالمي في المعارج: وللإخفاء نظائر، فإنه تعالى أخفى رضاه في الطاعات حتى يرغبوا في الكل، وأخفى غضبه في المعاصي ليحترزوا من الكل، وأخفى الإجابة في الدعاء ليبالغوا في الدعوات، وأخفى الاسم الأعظم ليعظموا كل الأسماء، وأخفى وقت الموت ليخاف المكلف. فكذا أخفى هذه الليلة ليعظموا جميع ليالي رمضان ويحيوا الكل، والله أعلم. تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضا.